سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. فيديو غنصوب لكم فيه قطيبات ديال صدر ديال الدجاج. ها هو من بعد ما قطعته طريفات صغار، غسلته قطعته طريفات صغار، ودابا غادي ندير لكم غادي ندير له التوابل ديالو. خليكم معايا. غادي نديرو عليه بصله محكوكه، بصله صغيرة محكوكه ها هي، وجوج دريسات ديال الثومه حتى هما محكوكين ها هما. معلقه ديال الربيع مخلط قزبور معدنوس ها هي، وهنايا العطريه، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الابزار، البابريكا الاحمر، وشوية ديال الحار على حسب الذوق، وكمون شوية، ومليحه ها هي. وكنديروا الحامض، كنعصروا الحامض، واللي ما عندوش كيدير ديال الخل. كنخلطو مزيان ها هي. كنخليوها ترقد شحال ما رقدات كان افضل. المهم انا نخليها واحد نص ساعة تقريبا وغادي نرجع معكم. انا البنات رجعت معكم من بعد ما رقدتهم ساعة كاملة، وفاش درت التوابل راني درت معاها الزيت، ثمن نص كاس ديال الزيت مخلط ما بين بلديه وروميه، غير ما تشدت لياش في المونتاج. المهم غادي نعمرهم في هادو من بعد ما دهنتهم بالزيت ضروري باش ما يتحرقوش ليا بالعافية. يلا على بركة الله. كاين اللي كيديرهم في الفران، كاين اللي على حساب، كاين اللي كي شوية ديال الضو في المجمر على حسب. المهم هما كيجيو لذاذين. كنديرو معاهم فلفله، هي من بعد ما قطعتها الوان. كيجيو بنانين بهاد الشرموله هادي. هنا البنات رجعت معكم بعد ما كملتهم كاملين بالتعمار، ان شاء الله غير يطيبوا وانا معكم. نتوما البنات هذا هو الشكل النهائي ديالنا، كنتمنى يعجبكم. يلا تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.